هو أنت وأنت قاعد مع نفسك كده لما تيجي بتفكر في الاقتصاد بتفكر في أنهي منظور ليه؟ الفلوس ولا الأسعار ولا الشركات؟ طب هو أنت كنت تعرف إن الاقتصاد متقسم لحاجتين كبار، اقتصاد كلي واقتصاد جزئي؟ لو أنت منتش عارفهم دوت اللي هنشرحه النهاردة ببساطة جدا. أول حاجة الاقتصاد الكلي، هو باختصار بيركز على الاقتصاد ككل، يعني بيتكلم عن الدول، عن المعدلات التضخم، البطالة، الدخل القومي، وحاجات زي الناتج المحلي الإجمالي اللي هو الجي دي بي. يعني لو جينا نبص الاقتصاد من فوق كده ونشوف الصورة الكبيرة، هو دوت الاقتصاد الكلي. أما الاقتصاد الجزئي فبيتكلم عن التفاصيل، يعني الشركات، الأفراد، القرارات اللي بياخدها في الشغل أو الاستهلاك والعلاقة بين العرض والطلب. يعني مثلا لو عاوز تعرف ليه سعر المنتج الفلاني ارتفع أو نزل، هنا هتلاقي الإجابة في الاقتصاد الجزئي. ببساطة من الآخر الاقتصاد الكلي بيبص للصورة الكبيرة، أما الاقتصاد الجزئي بيبص للتفاصيل الصغيرة، لكن في الآخر الاتنين بيكملوا بعض. انت دلوقتي عرفت الفرق ما بينهم. لو انت عندك اي سؤال او عايز تعرف تفاصيل اكتر اكتب لي في الكومنتات، ومتنساش تعمل لايك وفولو عشان تكمل معانا سلسلة الاقتصاد ببساطة.